السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. جبت لكم اليوم واحد لي ميني كوكيز كيما راكم تشوفوا صغيورين سقيتو حين ويجوا بنه هايله هايله هايله. يدوهم معاهم لي زونفون ليكول. انا ما نكذبش عليكم، من هادو بالقهوه صباح يجوا وارين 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 كيما راكم تشوفوا. يجي يذوبوا في الفم وبنان وما فيهمش بزاف مكونات، ما يشدوش الوقت تاع الصنيع تاعهم على وقفه. ما نطولش عليكم وغادي ندخلوا ونشوفوا كيفاش نوجدوهم. اول حاجه هنا غادي ندي 200 غرام زبده طريه، زيد عليها كاس سكر غلاس يجي سوا ما يجيش حلو بزاف، ما يجيش تاني صامت، قرصه ملح ووحده فاني. هنا درت انا تاع ذوق زهره البرتقال، تقدروا ديروا فاني عادي. ندخلوا هذاك السكر في الزبده كيما راكم تشوفوا، نزيدوا جوج حبات بيض كاملين، ندخلوهم مليح ساهلين ماهلين، ما يدوش كاع المكونات ويقطعوا كمان كميه مليحه. هنا درت 50 غرام كامبرج. كامبرج هذا كاين في كل بلاصه، بصح الا ما كانش ديروا الزبيب، انا موالف كي ما يكونش عندي تاني ندير الزبيب. ودرت 50 غرام تاع لوز ولا كاوكاو به بالقشره مهرمش يعني كونكاسي، ونلمو بالفارينه تاعنا عادي حتى نتحصلوا على اون بات عاديه، اون بات سابلي ما فيهاش لا لوفور شيميك. وغادي نجمعوا كيما راكم تشوفوا حتى نتحصلوا على القوام المطلوب اللي هي عجينه متماسكه ما تلصقش في اليدين. ومن بعد غادي نديروا حرابش ونديروهم في بلا ونديروهم في الكونجيلاتور حتى يشدوا رواحهم، حتى العجينه تشد روحها في الكونجيلاتور باش كي نقطعوا هذوك الحرابش ما يتخسرش داك الشكل الدائري. كيما راكم تشوفوها كنديروهم حرابش وفي بلا ونديروهم في الكونجيلاتور حتى يشدوا رواحهم. ها هما الحرابش، خلوهم يجمدوا ومن بعد نقطعوهم بهذا الشكل ونديروهم في البلا ونديروهم يطيبوا على درجه 300 يعني 180 درجه. ومن بعد نتحصلوا على داك البسكوي اللي شفتوه في التالي، دوك لي كوكيز اللي شفتوهم في التالي. وبالصحه والراحه.